طبعا احنا هنظبط الفانوس، هناخد شده هنا كده من الجنب، واحده هنا كده خفيفه بحيث ان هي تفرد معانا دي، واحده كده هنا كده، واحده تحت برده كده، نظبط الفانوس بتاعنا ونظبط الاكسدام بتاعنا. بعد كده نكمل فيه تنعيم ان شاء الله. الفرق فتح اهو خالص، كل اللي كان قافل هنا فتح اهو باذن الله. يبقى كل اللي جاي ان شاء الله ايه، نعمل رفرف ونظبط الفرق بتاعه ايه مع الشنطه.